أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. بيوت الرمضانية بيوت المؤمنين عطشى لك يا رمضان، ففيك استقام بيتنا، فبيوتنا بحاجة استقامة لله عبودية. فالبيوت الرمضانية هي بيوت المؤمنين، صوام أهلها قوام أربابها، غايتهم وعجلت إليك ربي لترضى. يسابقون فيها الثواني لإشغال أوقاتهم بالذكر والقرآن والصلاة. للأم أجر التفطير عند احتسابها، ولم تغفل عن سماع قرآنها عند طهيها لطعامها. وللأولاد أجر سعيهم لإعانة آبائهم وأمهاتهم في ذلك. وما أن يسكن الليل إذا بالجميع يستعد بعد إفطاره إلى المسارعة إلى بيوت الله لقضاء ليال رمضانية آمنة مطمئنة، مع القرآن ساعة، وفي القيام ساعة، وبالذكر أخرى، فتسعد بيوتنا بهذه المسابقة الرمضانية. فهيا إلى بيوت رمضانية مؤمنة. فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا، فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا.